إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مرحبا بكم جميعا إخواني الكرام. حلقة اليوم مهمة بعنوان قسيس وتلميذه فشلا في تبرير تناقض في الكتاب المقدس كتاب النصارى. قمت بفيديو قبل كم يوم نشرته عبر التيك توك عن تناقض في كتاب النصارى. خلونا نسمع هذا الفيديو عن طريق التيك توك. السلام عليكم. الكتاب الذي يؤمن به النصارى مليء بالتناقضات، وأشهر تناقض جاء في كتابهم في سفر الملوك الثاني إصحاح 8 العدد 26 يقول: وكان أخزيا ابن 22 سنة حين ملك، وملك سنة واحدة. وفي سفر أخبار الأيام الثاني 22 العدد 2: كان أخزيا ابن 42 سنة حين ملك. فهل هو ملك وعمره 22 أم 42؟ هذا تناقض، وأي كتاب فيه تناقض ليس من عند الله أبدا. بالمناسبة القس منيس عبد النور في كتابه شبهات وهمية حول الكتاب المقدس أقر أن في خطأ من الناسخ في هذا الإصحاح أو في هذا العدد تحديدا، ونتحدى أي نصراني يوفق بين هذين النصين 42 ولا 22 وأيهما الوحي. وأنا بالفعل طبعا أعلنت كما رأيتم تحدي أن يوفق أي نصراني بين هذين النصين، وأنا لما أتحدى أثق تماما، لأنني قبل أن أتحدى أدرس الموضوع بشكل كامل وأدرس ردود النصارى وأجهز عليها ردود. لكن تجرأ أحد النصارى وهو الإيراني وخرج ويريد أن يعلم زين خير الله في مدارس الأحد، وحاول أن يبرر هذا التناقض. هو طبعا مش شطارة منه ولا ذكاء ولا جاب هذا الرد من عنده، بل هو نسخه كوبي بيست من موقع هولي بايبل، وكذلك من القس أشرف عزمي اللي هو هذا الذي رد عليه الشيخ أحمد سبيع فك الله أسره، والدكتور منقذ السقار أيضا رد عليه في كثير من الحلقات منها هذا الموضوع أيضا. فهذا الإيراني نسخ منهما دون دراسة ودون تفكير، وستعرف أيها الإيراني في هذه الحلقة العواقب التي جلبتها على نفسك. طبعا كما رأيتم أنا في حلقتي على التيك توك عرضت تفسير القس منيس عبد النور الذي اعترف أن رقم 42 في سفر أخبار الأيام هو خطأ وغلطة ناسخ، والصحيح هو 22 الذي هو في سفر الملوك. إذن هناك غلطة وقعت في الكتاب المقدس. فماذا رد على هذا الإيراني؟ اسمعوا ماذا. أولا ومبدئيا أن الأستاذ الفاضل منيس عبد النور هو ليس حجة على المسيحيين، هو شخص أعطى رأيه في هذا الموضوع، ورأي شخص لا يمشي على الكتاب المقدس. أولا يا إيراني، منيس عبد النور قسيس وليس أستاذا بل قسيس. أم أنك تخجل من كلمة قسيس لأنك تعرف لما يكون اعتراف من قسيس أن هذه غلطة في كتابه، فكلمة قسيس هذه يعني حجمها كبير عند النصارى. قسيس رجل دين، رجل، خاصة منيس عبد النور شخصية معروفة لا ينكرها أي نصراني. هو شخص كان مسؤول على أكثر من كنيسة من الكنائس الإنجيلية في مصر، شخص له كتابات وله تفسيرات ويرد على الشبهات. يعني هو مش قسيس عادي، لا، قسيس متخصص في الرد على الشبهات. حتى هذا الاعتراف الذي اعترف به أن هذه غلطة ناسخ اعترف بها في كتابه الذي سماه شبهات وهمية حول الكتاب المقدس. إلا أن الرجل احترم علمه واحترم مكانته، لم يستطع التبرير. أنا قلت لكم لن تجدوا تبريرا لهذا التناقض. فقال يا جماعة بسيطة، هذه غلطة ناسخ، وهذه الغلطة لا تغير عقيدة حسب كلام منيس عبد النور. تغير عقيدة لا تغير، المهم غلط يعني وقع، فبالتالي لا يسمى مقدسا الكتاب ولا معصوما. فالمعصوم، الكتاب المعصوم لا يمكن أن يقع فيه أي خطأ. ثانيا، عجيب أمر النصارى، إذا أتينا بنص في كتابهم وانتقدناه فيقولون لنا لماذا لا تحتجون علينا بتفسيرنا؟ حتى رشيد قال أغلب الشيوخ لا يأتون بالتفسير المسيحية.
أغلب الشيوخ لا يطلعون حتى على تفاسير المسيحي. أغلب الشيوخ لا يطلعون حتى على تفاسير المسيحي. أغلب الشيوخ لا يطلعون حتى على تفاسير المسيحي. طيب نحن أتيناكم بتفسير القس منيس عبد النور واعترف أن هذا غلطة ناسخ. لا منيس عبد النور لا يمثل المسيحية، هو شخص جاهل، هو شخص اجتهد وأخطأ، هو شخص كذا طيب رصوا عليه يعني اثبتوا على حل. هل تريدون أن نحتاج عليكم بتفاسيركم أم أنكم لا تريدون؟ والسؤال هنا، هل منيس عبد النور هو وحده من اعترف أن هذه غلطة من الناسخ الذي كان يكتب الكتاب المقدس فأخطأ؟ الحقيقة لا. منيس عبد النور وغيره من القساوسة وعلماء النصارى الذين اعترفوا أن هذه غلطة ناسخ، بل هناك إجماع من مفسرين نصارى على أنها غلطة ناسخ، وأن رقم 42 هو الخطأ والصحيح هو 22. دعونا نعرض المراجع أمامكم وخلي الإيراني يتعلم من علمائه ولا يخرج ويتجرأ مرة ثانية ويخرج عن قول علمائه وينسخ من المواقع ومن قساوسة الترقيع. دعونا نأخذ أول مصدر مسيحي يعترف بهذا الخطأ اللي هو تناقض عمر أخزيا. نفتح كتاب مقدمات العهد القديم للدكتور وهيب جورجي صفحة 158. اسمعوا ماذا يقول. يقول: أجمع المفسرون على أن النص الوارد في أخبار الأيام نتج عن خطأ في الترجمة أو النقل دون قصد من الكاتب. ثم يقول: يرفض دارسو الكتاب المقدس، دارسو يا إيراني مش جاهلو، دارسو الكتاب المقدس الأخذ بالنص الوارد بأخبار الأيام الثاني، مكتفين بتأكيد صحة النص الوارد في ملوك الثاني. تصور، إجماع على أن هذه غلطة ناسخ، ويطلع الإيراني يحاول يبرر هذا الغلط. إجماع يا إيراني، عارف معنى إجماع ولا لا؟ أجمع المفسرون. قال لك هذا الشخص، هذا الدكتور وهيب جورجي، طبعا هو شخص معروف بمؤلفاته. المهم، قال لك وهيب جورجي، الدكتور وهيب جورجي، أن هذا خطأ من ناسخ. ودارسو الكتاب المقدس قالوا إن النص اللي هو في سفر الملوك اللي هو عمر أخزيا حين ملك عمره 22 هذا صحيح، والآخر رفضوه اللي هو 42 قالوا هذا خطأ من الناسخ. طبعا وأنا أرى تبرير هذا الإيراني خطر لي تفسير آدم كلارك. هذا طبعا مفسر إنجليزي معروف من مفسري كتاب النصارى. تصوروا ماذا قال عمن يبرر خطأ تناقض عمر أخزيا. اسمعوا ماذا قال. يقول المفسر آدم كلارك التالي: القراءة في الملوك 8:26 هو حق، وأي محاولة للتوفيق بينها وبين أخبار الأيام نوع من العبثية يا إيراني، نوع من العبثية وغير مجدية. كلا القراءتين لا يمكن أن تكون صحيحة، فهل من المحتمل أن يكون ذلك صحيحا ويجعل الابن أكبر من الآب الذي أنجبه ب2 يعني آدم كلارك هنا يقول لك الرقم 22 اللي هو في سفر الملوك يعني فعلا أخزيا حكم وهو عمره 22. هذا هو هذه القراءة، هذا النص المتفق عليه بين علماء النصارى. لكن المشكلة في النص الآخر الذي يقول ملك وعمره 42. ماذا قال آدم كلارك؟ قال أي محاولة للتوفيق بين هذين النصين عبثية وغير مجدية. يا ريت يا إيراني تسمع كلام آدم كلارك العالم اللاهوتي المعروف وتتوقف عن العبثية غير المجدية. وهل آدم كلارك ووهيب جورجي وحدهما من قالا أن هذا خطأ من ناسخ؟ لا، مرجع دائرة المعارف الكتابية أيضا قالت إن هذه غلطة ناسخ. تعالوا نقرأ مرجع اسمه دائرة المعارف الإسلامية، لا، اسمها دائرة المعارف الكتابية المسيحية وليس الإسلامية. كلام علمائكم وكتبكم. أمامكم دائرة المعارف الكتابية المسيحية الجزء الأول صفحة 127. ماذا تقول؟ أما عبارة 42 سنة في أخبار الأيام فلا شك أنها خطأ من الناسخ. فلا شك يا إيراني أنها خطأ من الناسخ. ثم يقول: كما أنها جاءت ابن 22 سنة في النسختين السريانية والعربية، وابن 20 سنة
في الترجمة السبعينية. جايينك طبعا الآن موضوع 20 سنة، هذه مصيبة أخرى، استنى بس لآخر الحلقة إن شاء الله. يعني دائرة المعارف الكتابية المسيحية التي أشرف عليها كبار القساوسة قال لك فلا شك أنها غلطة ناسخ. طيب دائرة المعارف الكتابية المسيحية هذه من الذي أشرف عليها؟ اقرأوا أمامكم الآن أسماء القساوسة. أمامكم مجلس التحرير: الدكتور القس صموئيل حبيب، الدكتور القس فايز فارس، الدكتور القس منيس عبد النور، جوزيف صار. هؤلاء الأربعة قساوسة المعروفين والمشهورين قالوا في دائرة المعارف الكتابية هذه أن رقم 42 غلطة ناسخ، وليس كما فعلت أنت في الشرمولة التي أنشأتها هذه وقلت أن 42 سلالة المملكة وهذا الكلام الفارغ كله الذي سأرد عليه إن شاء الله. إذن الآن أول شيء رأينا أكثر من عالم مسيحي، بل هو إجماع كما قال الدكتور وهيب جورجي، إن هذه غلطة ناسخ. قلت لعل هؤلاء القساوسة أخطأوا، خليني أفتح مواقع التي ترد على الشبهات، المواقع المسيحية التي على أساس ترد على الشبهات. ففتحت مثلا كتاب النقد الكتابي، مدارس النقد والتشكيك والرد عليها، العهد القديم من الكتاب المقدس، حلمي القمص يعقوب كما هو ظاهر أمامكم في الشاشة. طيب ماذا قال هذا الشخص وهو يجيب عن هذه الشبهة؟ طبعا شبهة بمسماهم هم، لكن هي حقيقة. فماذا رد القمص أو حلمي القمص يعقوب؟ يقول: الحقيقة أن العبرانيين كانوا يستعملون الحروف بدل الأرقام، ويبدو أن هناك تشابها بين الحرف الذي يدل على رقم 20 والحرف الذي يدل على رقم 40، فيبدو أنه حدث لبس على بعض النساخ فيما جاء في سفر الأخبار، فعوضا عن 22 كتبوا 42. سمعت يا إيراني؟ بس يعني خلط صار للنساخ، مش سلالة المملكة وهذا الكلام كله، لا، خلط النساخ. يعني القساوسة والعلماء ومواقع الشبهات على أساس شبهات بين قوسين، يعني كلهم اعترفوا أن هذه غلطة ناسخ. اخرج واعترف واصمت، ولا تجادل في شيء قد تم حسمه منذ سنوات عديدة من القساوسة أن هذه غلطة ناسخ وانتهى الأمر. حتى بعض التراجم أصبحت تعدلها الآن، يعني مثلا عندك ترجمة شهود يهوه عدلت اللي هي في الأخبار الأيام الثاني، بدل ما كتبت 42 عدلتها وكتبتها 22. العقبة لكم إن شاء الله تعدلوا هذا الخطأ، لكن للأسف ما زال هذا الخطأ موجود في ترجمة الفان دايك والتراجم العربية الأخرى، لم يعدلها إلا ترجمة شهود يهوه فقط. طيب بماذا رد هذا الإيراني؟ طبعا هو قام بخلطة عجيبة هكذا، شرمولة، يعني الشرمولة بالليبي هي أكلة ليبية، يعني خليط من الطماطم والخيار ويعني شرمولة. المهم ماذا فعل؟ قال لك لا، هو 22 عمر خزية الحقيقي، ماشي، بس 42 مش عمر خزية. النص مكتوب يقول ملك عمره 42، لا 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 لا، مش عمره 42، هذا عمر المملكة كلها، سلالة المماليك، سلالة أجداده وآبائه. طيب على فرض أن هذا صحيح، أن المقصود بأخبار الأيام الثاني 42 هي عمر المملكة كلها، الآن خرجنا بنتيجة أن عمر المملكة 42 وعمر أخزية 22، متأكد خلاص؟ طيب ماذا ستفعل بعمر 20؟ واحد يقول لي شو قصة عمر 20 هذه؟ هذه مصيبة أخرى. ما هي في تراجم لكتاب النصارى أخرى قالت أن عمر أخزية حين ملك مش 42 ولا 42، كان عمره 20. تعالوا نعرض هذه التراجم. مثلا هذه أمامكم الترجمة العربية المشتركة، وهذه الترجمة للكتاب المقدس سميت مشتركة لأن اشتركت فيها الكنائس الثلاثة: الكنيسة البروتستانتية التي يتبعها الإيراني، والكنيسة الأرثوذكسية، والكنيسة الكاثوليكية. ماذا تقول؟ وكان أخزيا ابن 20 سنة حين ملك، وملك سنة واحدة بأورشليم، وكان اسم أمه عاثلية بنت عمري. حتى في النص السبعيني في الترجمة السبعينية ماذا يقول؟ انظروا أمامكم بالإنجليزي 20 وليس 42 كما هو ظاهر أمامكم في الشاشة. يعني أنت يا إيراني الآن أمامك نص يقول 20 ونص يقول 22 ونص يقول 42. أنت الآن حاولت محاولة فاشلة كما سنبين بعد قليل، قلت 22 عمر خزية، ماشي، هذا 22
عمر أخزيا. 42 عمر المملكة. طيب و20 عمر من؟ عمر المملكة الفرعونية مثلا، ولا عمر من إن شاء الله حتخترع لنا مملكة جديدة يعني الآن، ولا لا هذه كان عمرها 20 سنة؟ ولا قل لي عمر أخزيا هذا 20 لهذا العمر الإيماني، العمر الروحي، كما واحد من النصارى رد عليه من قبل قال لي 22 العمر الحقيقي و42 العمر الإيماني. طبعا هم متخبطين في هذا الموضوع لأنه تناقض صريح واضح يصرخ من بعيد. طبعا كما قلت ان هذا الإيراني نسخ بالحرف كلامه من القس أشرف عزمي. طبعا لا أريد أن أعرض حلقاته القس أشرف عزمي حتى لو ضيع الوقت، لكن هم نسخ لصق كوبي بيست واضح بعد ما شاهدت فيديو الإيراني. طيب كيف حاول أن يبرر الإيراني ذلك؟ كما قلت قال 42 هذا عمر المملكة، عمر أخزيا، عمر سنوات حكم أخزيا، وعمر سنوات حكم أبيه، وعمر سنوات حكم جده. طيب هنا سؤال، الآن أمامكم النصين، هل في أحد النصين قرأتم كلمة عمر المملكة؟ هل قرأتم عمر المملكة؟ هل قرأتم عمر سلالة المملكة؟ لم تقرأوا. طيب منين جبت هذا الكلام يا أستاذ الإيراني؟ أنت منين جبت أن هذا 42 عمر المملكة؟ ولا هي على المزاج؟ السؤال هنا الأساسي، أنت منين جبت أن 42 هذا هو عمر المملكة؟ النص واضح وصريح أمامكم، اقرأوا يا إخوة. كان أخزيا ابن 22 سنة حين ملك، وملك سنة واحدة في أورشليم، واسم أمه عثلية بنت عمري. أخبار الأيام كان أخزيا ابن 42 سنة حين ملك، وملك سنة واحدة في أورشليم، واسم أمه عثلية. نفس النص بالحرف، لا يوجد شيء اسمه مملكة ولا هذا الكلام أبدا. ثانيا، هل عندك مفسر مسيحي واحد يا إيراني؟ أعطني مفسر مسيحي واحد معتبر عندكم قال بكلامك هذا. يعني السؤال هنا، هل هذه الخطة الشرمولة الجهنمية هذه التي قمت بها أنت، هل فاتت على وهيب جورجي؟ هل فاتت على منيس عبد النور؟ هل فاتت على كتاب دائرة المعارف الكتابية المسيحية؟ هل فاتت على حلمي القمص يعقوب؟ هل فاتت على فلان وفلان وفلان الذين اعترفوا بهذا الخطأ أنها غلطة ناسخ؟ هل فاتت على العالم اللاهوتي آدم كلارك؟ كلهم فاتت عليهم، ولا واحد منهم خطر في باله هذا الرد أن 42 هذا عمر المملكة، إلا أنت الوحيد يا علامة عصرك وزمانك وفريد زمانك خرجت لنا بهذا نسخا عن هولي بايبل، وعرضت لنا هذا التبرير الساذج. عجيب جدا، أنا لا أدري من أين أتيت بهذا التفسير. من سبقك إلى هذا التفسير من علماء المسيحية؟ أنا أعطيني اسم واحد، أنا أتمنى، أنا بحثت ما وجدت، يا ريت أنت تعطيني لعلنا نتعلم منك يا إيراني. ملك يهوذا. في الآية اللي بعدها كان ابن 32 سنة حين ملك، وملكه 8 سنين. من هذا؟ هذا جد أخزيا. ممتاز، إذا جد أخزيا ملك 8 سنين. كمل. وأيضا ملك عمري على إسرائيل 12 سنة. ملك عمري على إسرائيل 12 سنة، يعني الآن 12 سنة حكم. جميل، هنا النص صريح أن ملك عمري 12 سنة على إسرائيل. كمل. 22 سنة، يعني أخزيا عندما مسك الحكم عمره كان 22 سنة، وحكمه أدام إلى سنة واحدة فقط، 22 سنة. فمسألة حسابية بسيطة، 8 الجد، 12 الابن، 22 الابن الآخر، 8 12 22 كم يساوي 42 بكل بساطة. لا هنا وقف يا مدلس، وقف. أخزيا لم يحكم 22 سنة، بل حكم سنة واحدة، لكن هو لما مسك الحكم كان عمره 22، مش ملكه دام 22 سنة. شفتوا التدليسة العجيبة التي قام بها؟ والله لا تمر إلا على شخص غير مركز في الحلقة أو شخص جاهل. أول شيء قال إن الجد كم حكم سنة؟ إن الجد ملك 8 سنين، وبالفعل النص يقول ملك 8 سنين. وجاء عند الأب، والأب ملك 12 سنة، بالفعل النص يقول ملك 12 سنة هكذا. لما وصل إلى أخزيا النص يقول ملك سنة واحدة. ماذا قال؟ قال لا ملك، قال المقصود أنه هو ملك 22 سنة وهو عمره 22 سنة. لما وصل إلى عمر أخزيا النص يقول ملك سنة واحدة. هنا قلب الموضوع، هو قال لا ملك 22.
هو لا يقول النص أنه ملك 22، النص يقول أنه استلم الحكم وهو عمره 22، ولم يقل حكم 22 سنة، بل حكم سنة واحدة. طيب وش معنى أخذ رقم 22؟ يعني يريد أن يأخذ جمع 12 زائد 8 زائد 22، يطلع الجمع كام 42، بالتالي يقول لك خلاص رقم 42 في أخبار الأيام يتكلم عن سلالة الملك. لكن هو في الحقيقة الرقم ليس هكذا. 8 هذا حكم الجد، 12 حكم الأب، سنة حكم من؟ حكم أخزيا. فبالتالي المجموع سيكون كم؟ 21 سنة، ولن تخرج نتيجة ولن تظهر نتيجة اللي هو 42 في أخبار الأيام الثانية. شفتوا التدليس العجيبة التي قام بها حتى يخرج من هذا التناقض؟ طيب نحن سلمنا لك أن سلالة أخزيا حكمت 42 سنة، فبالتالي نص أخبار الأيام 42 سنة. هل بالفعل سلالة أخزيا حكمت 42 سنة؟ هذا لو سلمنا أن النص يتحدث عن سلالة المملكة، ما جاب سيرة سلالة المملكة لا من قريب ولا من بعيد، هذا اختراع من عندك، وتحداك تعطيني في النص إن بصريح العبارة هكذا يتحدث عن المملكة، إنما النصان يتحدثان عن عمر أخزيا، واضح. لكن مع ذلك هل سلالة أخزيا كانت 42 سنة؟ أمامكم الآن من دائرة المعارف الكتابية المسيحية، ها هو أبوه يهورام وجده أيضا، جده حكم 25 سنة، وأبوه حكم 8 سنين، وأخزيا حكم سنة، مش 22 سنة يا مدلس، حكم سنة واحدة، ومش ملك من هو صغير كما اخترعت أنت، حكم سنة واحدة. إذن بحسب دائرة المعارف الكتابية المسيحية لما حسبت التواريخ قالت إن الجد حكم 25 سنة، والآب حكم 8 سنين، والابن الذي هو أخزيا حكم سنة واحدة، فيكون المجموع الكلي لسلالة أخزيا 34 سنة وليس 42 سنة كما قلت أنت يا إيراني. إذن ملخص الحلقة إخواني الكرام، أتينا بمراجع مسيحية وأكدنا على الإجماع على أن هذا النص الذي يتناقض مع سفر الملوك، مرة يقول 22 سفر الأخبار يقول 42، أجمع المفسرون على أن 42 هذا خطأ من ناسخ الذي كان يكتب الكتاب المقدس، أخطأ أثناء الكتابة ولم يعدل هذا الخطأ إلى يومنا هذا. أكدنا على هذا بمراجع عديدة مسيحية. بالمناسبة الإيراني طوال حلقته لم يأتي بمرجع مسيحي واحد، كله تخمينات وتفسيرات من عنده فقط، ويأتي بنصوص من كتاب النصارى، وهذه النصوص حتى هي لا تخدمه، يحاول أن يدلس كما رأينا أنه لما تكلم عن عمر جد أخزيا أتى بنص أن ملك كذا وكذا، والآب ملك كذا وكذا. لما جعل عمر أخزيا ما قال ملك كذا وكذا، لا قال استلم الحكم كذا وكذا 22 سنة. ليش؟ عشان يحبكها مع بعضها هكذا، وأن يكون النتيجة في الآخر لازم تكون 42، عشان لو ما قالش 22 مش هتطلع النتيجة في الآخر، الحسبة مش هتطلع 42. لذلك عادي خلط احبك. هو في واحد حيصدق أصلا من النصارى باستثناء العقلاء، طبعا لن يصدقوا، حيصفقوا يقولوا يا رب يباركك والرب يبارك تعب محبتك وهذا الكلام كله. الأمر الآخر الذي أكدناه أن هناك نسخ أخرى وترجمات أخرى تقول إن أخزيا استلمه وهو عمر 20 سنة وهو عمره 20 سنة. يعني عندنا نحن 3 أرقام الآن، 22 و42 و20. ثم في الأخير أكدنا أن سلالة أخزيا الملكية لم تحكم 42 سنة كما يزعم النصراني الإيراني، وإنما حكمت 34 سنة لما أتينا بمرجع دائرة المعارف الكتابية التي قلنا من أشرف عليها كبار القساوسة هم حسبوا التواريخ وخرجت النتيجة 34 سنة. وهكذا نكون ختمنا حلقتنا. أشكركم على حسن الاستماع، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.